السلام عليكم، ان شاء الله كامل تكونوا بخير. كي نجي نخيط الابره، الخيط يخرج لي من الابره، ماشي يتقطع. سمحوا لي، ماشي يتقطع، يخرج من راس الابره. يعني غير نخبط ال pédale ولا ندير الموتور، نضرب ضربه تمشي، قبل ما دير نفده ولا زوج يخرج الخيط من الابره. كيفاش ندير؟ شوفي اختي، راك تشوفي في هذا الخيط الابيض هو اللي من الفوق، هو الخيط تاع اللي في البوبينه. هاوليك تشوفي فيه هذا الخيط، باش ما يزيدش يعاود يتقطع لك هذا الخيط لازم يكون طوليه طوليه، ما تشحيش عليه، طوليه. وهذا الخيط يرجع ترجعيه للخلف، يعني تحت ال pied de biche. راك نوريك تحت ال pied de biche. وكي تخدمي قبل ما تبداي زعما حاجه، مش ما تبديش بال pédale لا بالموتور، يعني بيدك بالطاره. ها هي، ها تشوفي فيها الطاره اللي ندور فيها. خرجي الخيط اللي في الكانيطه، الخيط التحتاني اللي نخيطوه في الكانيطه، هذا الثاني نوريه لكم. هاني شوف، ها هو الخيط الابيض وها هو الخيط الاسود، راكم تشوفوا فيه. هادو زوج يكونوا خارجين، وفي زوج ترجعيهم تحت pied de biche. هذا هو ال pied de biche اللي نخيطوه به، باش تحفظوا الاسماوات. هذا ترجعيه للور هنا. هذه اول خطوة وتخيطي، ما راحش يخرج لك من الابره. بصح باش ت assurer، يعني تكوني ضامنه انه ما يزيدش يخرج، كي تحطي قطعه تاع القماش، تحطي قطعه تاع قماش، كي تحطي قطعه تاع القماش، هيا نطلعوا الابره. كي تطلعي هنايا القطعة تاع القماش وتكوني دائما مرجعتهم لل rôle، تحطي pied de biche تاعك وتغرسي الابره manuel، يعني يدويا، بلا ما تدوري pédale، بلا ما تدوري الموتور، يعني فهمتي؟ وتبداي تخيطي. فهمتيني حبيبتي؟ هكذا تضمني انه الابره ما راحش تخرج من الخيط. هذه هي المشكل اللي يقول لك الابره، الخيط يخرج لي من الابره، يعني ماشي يتقطع، يخرج ضربه زوج يخرج، يعني نفده زوج يخرج. ان شاء الله تكونوا فهمتوني اخواتي. اني نجاوبكم على اسئلتكم، كي تحطوا لي الاسئلة نجاوبها. اخواتي من فضلكم، اللي يحط لي سؤال يكتبه لي في الخاص، وتكتب لي اخواتي سمحوا لي، تكتب لي، كتبي لي انا زعما انا سيده ولا انا انسه ولا لا، خاطركم كامل تعرفوا تكتبوا، ديروا الصفحات تاعكم والحسابات تاعكم باسم ولادكم، باسم رجالتكم، باسم ابائكم. هذا يعني فيه مرات ما نعرفش، تكتبي لي رسالة ما نعرفك لا مراة ولا راجل، ما نقدرش نجاوب. لازم حتى كتبي لي السؤال تاعك واش هو، نفهمك بلي كي تهضري على الخياطة. كتبي لي سؤال على التدابير نعرفك بلي راكي تكتبي لي على التدابير. بصح تكتبي غير سلام bonjour والاسم يكون pseudo تاع اسم راجل ولا ما نعرفش. يعني كي تكتبي اكتبوا لي واش هو السؤال باش نعرفك واش تكوني، باش نقدر نجاوب عليك، لانه كما تعرفوا ما راحش نجاوب على غير هاك اسم هكذا. تعرفوا كامل انا، تعرفوا كل حاجة لها ميزان. شكرا لكم على المتابعة، دمتم في رعاية الله وحفظه، وإلى الملتقى.